سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. يا رب السعادة والتوفيق والنجاح للجميع في الدنيا والآخرة. اليوم سنتعلم في الرسم تقنية مهمة ورائعة، معلومة حقيقية. أثناء الشغل والممارسة وإحنا بنرسم بنكتشف معلومات بتبقى مهمة جدا، وأجمل شيء إن إحنا نتبادل المعلومات، تكتشف وتقول لي وأنا أكتشف وأقول لك، وبذلك نرتقي ونصل إلى مستوى عالي ومستوى رفيع. خيركم من تعلم العلم وعلمه، ده دين وده كلام النبي عليه الصلاة والسلام. خيركم من تعلم العلم وعلمه، أي علم. المعلومة دي هقول لكم عليها في الوقت المناسب، ولكن خلونا نقول بعد ما خططنا المنظر بالشكل اللي احنا شايفينه هنبدأ نملى المساحات دي. مساحة، شفت الدايرة اللي أنا شغال فيها دي دايرة مغلقة، كما تعودنا بنحول الرسمة بتاعتنا لدوائر مغلقة ومساحات، وكل مساحة بتاخد أضواءها وظلالها لوحدها. ده كلام المفروض عرفناه، تكرر كثيرا، وكما قلنا ما تكرر تقرر، وتكرار المعلومة بيعرفنا قيمتها وبيزود من أهميتها. المعلومة اللي أنا بتكلم فيها الآن بنفذها الآن. لاحظ أنا اديت باللون الأبيض المساحات المضيئة، وبدأت أدي المساحات المظللة. هعيد المشهد تاني للأهمية. أدي المساحات البيضاء اهي، بدي باللون الأبيض في الجزئية دي، وهنا برضو في الجزئية القريبة باللون الأبيض. ليه؟ اللون الأبيض ده بيحافظ على المنطقة دي. طبعا اللون اللي بيتحط الأول والألوان لسه طرية لم تجف، كل لون بيحافظ على مكانه. فأنا حطيت الأماكن المضيئة، وحتى لما يجي عليها التظليل من هنا ومن هنا بتلاحظ إن التظليل أصبح باهت، فبيديك تدريج حتى في الظل. ودي معلومة مهمة جدا. ولو عدت الفيديو ده من الأول هتلاقيني وأنا بدي المساحة الصغيرة البعيدة دي اديت باللون الغامق تحت، وقبل ما اوزع اللون اديت باللون الابيض في المنطقة اللي فوق، علشان تفضل محافظة على المنطقة دي مضيئة. والكلام ده بيفيدنا جدا في دمج السماء. ان شاء الله في الفيديو القادم بعد يوم، انا بنزل الفيديوهات كل يوم ويوم. الفيديو القادم المعلومة دي هتتجلى وهتوضح جدا، وهنشوفها واضحة في الفيديو القادم لما استغلتها مرة تانية. كنا بنتعب جدا في رسم السماء وإظهار إضاءة السماء ودمج الألوان في السماء. لا، بالمعلومة دي هتلاقي سهولة في دمج الألوان، وده هنشوفه في الفيديو القادم لو تابعتوني بإذن الله تبارك وتعالى. الآن بدأنا نملأ المساحات اللي احنا حددناها. كنا محددين المنظر كله عبارة عن مساحات داخلية ومساحات خارجية. الآن في مرحلة ملء المساحات بالألوان المناسبة، ولكن بألوان مبدئية بدون أي ملامح. وكما تعودنا هنتنقل بين المساحات دي، ندي أضواءنا وظلالنا وتفاصيلنا وملامحنا، وكل ملامح لها ضربات معينة بالفرشة. يعني ملامح الشجر وتفاصيل الشجر بتختلف عن ملامح مساحة المياه، وتفاصيل المياه تختلف عن الأشكال الهندسية والبنايات أو الصخور أو الطوب. كل حاجة بيبقى لها ضربات معينة، والضربات دي بنتعلمها من خلال المباشرة والمشاهدة. بنملأ المساحات، والأماكن المظللة بنزودها ظل مبدئي، والأماكن المضيئة بنزودها أيضا إضاءة مبدئية، لكي بعد ذلك نرسم أو نعطي بالألوان الملامح المطلوبة لكل مساحة. المساحة اللي هنا خدت ألوانها برضو بشكل مبدئي، لون فاتح مضيء شوية، فيه الأحمر بزيادة. الرسمة اللي معانا دي نفق من الأشجار، هتكون نهاية رائعة للمنظر ده بعد استكمال تفاصيل النباتات والمساحات اللي ملاناها دي. تلاحظ ان النفق
الجزء الخارجي خد باللون الفاتح، أما الجزء الداخلي ادينا له ورسمناه بالألوان الداكنة، لأنه في الظل في الداخل ليعبر عن العمق. وهنبدأ نطلع بأطراف مضيئة من اليمين ومن الشمال. الأجزاء اللي في الإضاءة أصلا هتتعمل فيها ملامح، اللي هي الأغصان وأطراف الأغصان هتكون باللون الفاتح وداخلة على الأجزاء المظلمة والمظللة دي، فهيبدو المشهد بشكل رائع، وهتدينا واقعية النفق، وإن في دخلة هنا بالفعل ودخلة مظلمة أو مظللة. وده هيظهر معنا بشكل واضح عندما تكون الأطراف من البداية والنهاية بالنسبة للنباتات اللي في النفق هتكون مضيئة شوية. الأطراف من البداية ومن النهاية تكون مضيئة، أما في الجزء المتوسط هيكون أكثر ظلا. وكما نرى الأجزاء الخارجية تماما هي مضيئة بشكل عالي جدا زي الجزئية اللي احنا شغالين فيها دي. أما الجزئية الداخلية اللي بدأناها باللون الأحمر كما نشاهد، لسه هنظلل على اللون الأحمر ده، مش هنسيبه بالإضاءة القوية دي، لا هنزود عليه الظل شوية إن شاء الله الآن، لأنه طبعا في داخل النفق. الجزء الخارجي ده اللي شغالين فيه الآن فاتح خالص، وفتحنا تاني زي ما احنا شايفين، والداخل هيظلل كما قلنا. رغم أننا نملأ المساحات بألوان مبدئية بدون تفاصيل وملامح، إلا أننا نراعي أماكن الظل وأماكن الضوء بشكل مبدئي. فلو نظرنا للكهف أو النفق النباتي، رغم إنها ألوان مبدئية إلا أن ملامحه ظهرت الآن. نفق واضح في أماكن مظلمة في الداخل وأماكن مضيئة في الأطراف وفي الخارج. وده بسبب إيه؟ بسبب وضع الأضواء والظلال في مكانها. الآن بنزود الظل في الجزء المتوسط في الكهف، ولكن عندما خرجنا للطرف خارج النفق حافظنا على الألوان مضيئة كما هي، بل سنضيء عليها بشكل أكبر إن شاء الله. والآن بدأنا في رسم الجذوع والإضاءة على الجذوع نفسها، ننتهي منها كي بعد ذلك نبدأ في رسم الأغصان وأطراف الأغصان. تلاحظ أن أثناء الرسم على الأماكن المظللة الفرشة سريعا بتفقد الإضاءة اللي فيها، لأن كل لون بيحافظ على مكانه، وصعب جدا إنك تغير الإضاءة بتاعته أو الظل. ودي معلومة النهاردة اللي اتكلمنا فيها في بداية اللقاء، إن كل لون بيحافظ على مكانه. علشان أدي بس خط مضيء زي ما احنا شايفين لازم أبل الفرشة كذا مرة، وضربة والتانية تلاقي الفرشة خلاص فقدت السيطرة، الألوان بتبلع بعضها. فعلشان ندي الظل في الأماكن المضيئة كما نشاهد الآن، الفرشة بتتغير سريعا، بتتأثر بالإضاءة اللي وضعناها، رغم إن احنا سيبنا المنطقة تجف شوية. وأيضا في الأماكن المظللة عندما نريد أن نضع عليها بالإضاءة بيكون الأمر فيه مشقة جدا، فالأمر بيحتاج إن أنت تترك المنطقة حتى تجف. وطبعا أنت شغال في اللوحة عايز تنتهي منها في الوقت ذاته مثلا
مفيش صبر إنك تسيبها مثلا تجف، فده بيبقى صعب. ولذلك واحنا شغالين في البداية لازم نراعي أماكن الضوء والظل، ده بيريحنا في الشغل بعد كده. هنشاهد الآن حتى واحنا بندي الأطراف المضيئة للنباتات، الأطراف المضيئة في الأماكن المظللة والمظلمة، هيكون الأمر لازم تبل الفرشة كتير جدا. لاحظ معايا هذا الأمر. طبعا بنزود الظل في الأماكن المحتاجة ظل. ليه؟ لأن هنبدأ في وضع الضوء، فبننتهي من الظل خلاص، مش هنرجع للظل بقى في الأماكن المظللة، مش هنرجع لها تاني، لأن خلاص هنأتي يعني هنبدأ في رسم الإضاءة، الأطراف المضيئة الممتدة على الأماكن المظللة دي، هنبدأ في رسمها. فمش هينفع ندي ظل تاني، بننتهي من الظل تماما اللي هو تحت الأطراف اللي بدأنا فيها أو بدأنا بيها، بدأنا نرسمها بالفعل. أطراف مضيئة هناك في أول النفق أو في آخر النفق. طبعا احنا شغالين النفق البعيد ده يعتبر في نهاية النفق، والقريب مننا جدا ده في بداية النفق بالنسبة لنا. بنزود الإضاءة في القريب أيضا. شفت بدي الأطراف الممتدة من الأجزاء اللي في الإضاءة هكذا. طبعا انتهينا من الظل كما قلنا، والآن بنضرب بضربات الإضاءة. الجزء المضيء له أطراف مضيئة بتقطع الظل اللي وضعناه. شفت الفرشاة لازم تبلها كل شوية بالألوان حتى تقبل هذه الجزئية. طبعا الظل بيعكر الفرشاة، فكل شوية لازم تبل الفرشاة، لأن اللون اللي تحت مازال لم يجف، فبيأثر بشكل كبير، بيكون في صعوبة علشان لازم تضطر تاخد ألوان كتيرة جدا، وإظهار الإضاءة بيكون صعب. فهي دي القصة يعني. اللون المضيء بنحطه في مكانه حتى يسهل علينا الأمر بعد ذلك في وضع التفاصيل، والألوان ما تبلعش بعضها. الأجزاء الخارج الكهف خدت إضاءة أكثر كما نرى، في حين أن الأجزاء الداخلية مظللة، حتى ولو وضعنا فيها إضاءة بتكون إضاءة مناسبة، اللون مش فاتح جدا بشكل عالي، لأنه يعتبر حتى ولو كانت إضاءة لكن إضاءة في الظل. الطرف البعيد اللي هو في نهاية النفق خد الإضاءة العالية، وفي تدريج ضوئي لو تلاحظ كلما دخلنا داخل الكهف كلما كانت الإضاءة أقل. وأطراف الكهف من البداية والنهاية هي المضيئة بشكل أكبر طبعا كما نرى. وبفكركم المنظر القادم إن شاء الله هيكون تطبيق النظرية اللي اتكلمنا عليها، هيكون التطبيق فيها بشكل واضح، مسألة دمج الألوان ووضع الإضاءات والظلال في مكانها. ثم الدمج السريع هيكون مميز جدا، وخاصة في ألوان السماء ودمجها مع بعضنا. كل اكتشاف جديد وكل تقنية جديدة بنحاول نوصلها ونعرفها ونتبادل المعارف والاكتشافات.
طول ما احنا شغالين وطول ما احنا بنجرب بشكل عملي لابد أن تكون هناك اكتشافات جديدة ومعلومات جديدة ومفاهيم جديدة بالممارسة والعمل. وحتى ولو كانت معلومة بسيطة أو اكتشاف بسيط، إلا إنه بيساهم بشكل كبير في تطوير المستوى وتطوير العمل. وخيركم من تعلم العلم وعلمه. أصدقائي الكرام، ما تنسوش الإعجاب دعما لهذا الجهد. بارك الله فيكم وحفظكم. خلونا نقترب بالكاميرا الآن ونرى يعني كيف نؤكد على هذا الكلام الذي نتكلم فيه من البداية. بداية النفق مضيئة، وهناك تدريج ضوئي. كلما دخلنا ناحية النفق في داخل النفق قلت الإضاءة بهذا الشكل الذي نراه. وندي حرارة للإضاءة شوية باللون الأصفر. هنزود الإضاءة على اللون الأصفر ده تاني، نقلله شوية، ولكن اللون الأصفر ده يعني بيعبر عن الحرارة والنتيجة عن الإضاءة سواء في البداية أو النهاية. ونزود الأبيض على اللون الأصفر ده، نهديه شوية. يعني عايزين اللون الأبيض المضيء يكون واخد للأصفر، ولكن ما نزودش الأصفر بشكل أوفر. قللنا الأصفر هكذا، ونزود الإضاءة في الأجزاء الخارجية دي بشكل عالي جدا، أعلى إضاءة. وتدريج ضوئي وتدريج ظلي أيضا. كما نشاهد الآن، طبعا خطين على جانبي الطريق. خطوط الإضاءة دي هكذا نحدد بيها هذه الجزئية من الطريق. وأعلى ضوء قد يصل للون الأبيض، وعندما يقل الضوء وتقل الحرارة بيتجه من اللون الأبيض للون الأصفر، ثم بعد ذلك الأصفر البرتقالي، ثم بعد ذلك للكشميري، وبعد ذلك للبنفسجي. درجات الإضاءة لحد ما بنوصل للون السماوي والرصاصي اللي هي الألوان الباردة. يعني تدريج الضوء من الحرارة للبرودة ومن البرودة للحرارة. ودايما اللمسات النهائية لكل منظر بتكون بالإضاءة العالية خالص، أعلى إضاءة في أماكنها المناسبة طبعا، وبتحط أعلى ظل في المكان المناسب. ده بيكون في نهاية اللوحة لما تكون خلاص وصلت للنهاية. وإحنا بالفعل وصلنا لنهاية لوحتنا، بنضع فيها لمساتها النهائية. يا رب نكون استفدنا النهاردة ووصلنا لمعلومة مفيدة. وبفكركم بالإعجاب تاني دعما لهذا الجهد. بارك الله فيكم. وختاما دعواتي للجميع بالتوفيق والنجاح والتسهيل والتيسير. يا رب يا رب يا رب. لا تجعل عيشنا كدا، وصب علينا الخير صبا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة ومعلومات جديدة في عالم الرسم والفن التشكيلي. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.